Bonjour, alors passons maintenant au dernier système de l'exercice numéro 4. Alors dans lequel il y a deux équations. Alors A6, elle est donc composée de deux équations. L'effet à 2x est égal à 1 moins y. Ou l'équation tannée fait y est égal à 2x plus 9. Alors maintenant, pour résoudre ce système, parce qu'ils ne sont pas obligés d'utiliser l'une des trois méthodes, soit la méthode de substitution, ou bien la méthode de combinaison linéaire, ou bien la méthode graphique. Donc vous pouvez utiliser n'importe quelle méthode, mais si je préfère d'utiliser la méthode de substitution, علاش لأن كيف كيبان لكم كاينة y عندها l'expression ديالها. Donc هنا غادي نومي هاد les deux équations. l'équation الاولى غادي نسميها 1, l'équation الثانيه نسميها 2. donc هنا je préfère d'utiliser la méthode de substitution. donc je substitue y par son expression dans la première équation. غادي نحاول نعوض y كيف كتبان لكم هنا كاينه عندي moins y. غادي نحاول نعوض y بهاد l'expression هذا في l'équation الاولى. Donc, premièrement, on substitue ici, on substitue y dans l'équation 1. Donc, on a bien 2x est égal à 1 moins y est équivaut à 2x est égal à 1 moins y اللي هي moins بين قوسين. علاش استعملت لي parenthèses هنا؟ اصلا عندي y فيها دو termes. il faut employer les parenthèses. donc باش ما نتلفش غادي نستعمل لي parenthèses وغادي نوضع بلاصه y غادي نوضع 2x plus 9 لان هذه كتساوي هذه. donc 2x plus 9. من بعد هنا راه عندي موان وعندي بارونتيز. اش كتعني موان؟ عاد كاين بارونتيز يعني il faut changer les signes ديال لي nombres qui se trouvent à l'intérieur des parenthèses. دونك هاد الاعداد اللي كاينين ما بين الاقواس غادي نشونجي ليهم لي سين ديالهم. كانت مسبوقه بسين موان تولي مسبوقه بسين بلس، كانت مسبوقه بسين بلس تولي مسبوقه بسين موان. علاش؟ لان لي بارونتيز مسبوقه بسين موان. دونك هذه قاعده ونطبقها. دونك غتبقى ليا هي 2x غنخليها بلاصتها، انكور 1 غنخليها بلاصتها، غادي ندير موان. عاد غادي ندخل على هاد ليكسبرسيون هذا وغادي نشونجي لي سين ديالو. اش باش مسبوق هاد 2x ما مسبوق بوالو، سا سينيفي راه مسبوقه بسين بلس يعني غتولي موان 2x. انكور هادي مسبوقه بلس غتولي موان. دونك هنا حاولت نشونجي غير لي سين ونحيي لي بارونتيز. il faut se débarrasser des parenthèses. donc dans un premier temps من بعد اش غادي ندير؟ غادي نحاول نجبد اكس لان هادشي علاش كنقلب هنا. هاد اكس الا بغيت نجبدها اي سيفي دو ديبلاسي هاد لو تيرم هذا دو لوت كوتي. دونك الا انا حاولت نديبلاسي دو لوت كوتي بويسكو عندي ايغال هنا، الا هاد لو تيرم صوتا هاد لو سامبول ليغاليتي خصني نشونجي ليه لو سين ديالو باش هو مسبوق بسين موان غيولي مسبوق بسين بلس. دونك غتولي عندي 2x راه كانت اصلا هنايا وغادي نجيب حداها 2x الاخرى اللي غتولي بلس 2x ايت ايغال 1 غتبقى هنا موان 9. هادو غادي يبقاو بلاصتهم، غادي ندير لهم حتى شي حاجه. دونك جي فيكتي لوبيراسيون 2x بلس 2x. دونك باش كتكون عندي هنا لاديسيون ou bien la soustraction ديال دو تير فيهم لانكوني وهذاك لانكوني لي دو انكوني سون سومبلابل. هنا عندي اكس اكس غادي نجمع لي كويفيسيون ديالهم. كنقصد بلي كويفيسيون هذوك الاعداد اللي كيكونوا مضروبين في اكس. دونك فاش مضروبه انها اكس مضروبه في جوج انكور هنا في جوج، دونك غادي نجمع جوج مع جوج غتعطيني 4 اكس. 1 moins 9 puisque les deux nombres ont de signes différents. donc غادي ناخذ لو سين ديال الكبير فيهم. شنو هو الكبير هنايا؟ الكبير هو 9. دونك وغادي ندير الكبير ناقص الصغير. توجور هذه قاعده عقلوا عليها مزيان، كاين اللي باقي ما ضابطهاش مزيان. دونك الا عندي دو نومبر كي نون با لو ميم سين يعني لاديسيون دو دو نومبر دو سين ديفيرون، جمع عددين مختلفين الاشاره، كناخذ اشاره الكبير وكندير لا ديفيرونس الفرق الكبير ناقص الصغير. دونك هنا موان 9 ناقص 9 ناقص 1 راه هي 8، هي موان 8. دونك هنا جيكري انكور 4x كتساوي موان 8.
j'obtiens finalement x est égal à moins 8 divisé par 4. علاش لان هنا هاد l'équation هادي فيها deux membres, membre de gauche, membre de droite, ou dans une équation, rappelez bien la règle en général, on peut diviser ou bien multiplier par le même nombre non nul les deux membres d'une équation. Donc, عندي الحق نضرب ولا نقسم في نفس العدد الغير المنعدم les deux membres, membre de gauche, membre de droite, une équation. Donc voilà هادشي علاش قسمت على 4 هنا وقسمت على 4 هنا وعطاتني x كتساوي moins 8 divisé par 4 اللي فينالمون غتخرج ليا هي après la simplification bien sûr 8 راه هي 4 بجوج دونك 4 غتسامبليفيها مع 4 تبقى ليا moins 2 دونك هنا moins 2 دونك x est égal moins 2 دونك فاش حصلت على هاد المرحله الاولى يلاه خرجت x دونك لا ريزوليسيون ديال سيستيم اس راه ماشي غير نجبد la valeur de x صافي. Non, il faut encore trouver la valeur de y. Alors pour trouver la valeur de y هنا ما فارضينش عليا نستعمل شي طريقه. دونك الطريقه الاولى غادي نستعمل فيها لا ميثود دو سبستيتيسيون ou bien la méthode de combinaison linéaire. الطريقه الثانيه il suffit de prendre l'un des deux équations غادي ناخذ معادله من هاد الجوج اللي كتبان ليا ساهله نخدم عليها وراه باينه لكم هي y هي 2 لان هنا كنقلب على y وهنا راه كاين عندي ليكسبرسيون ديال y كاينه غير وحده باغ كونطخ هنا كاينه y ولكن كاينه في هاد الجهه دونك هنا كاينه y هنا غادي نحاول نغومبلاسي يعني نعوض x ب لا فالور موان 2 دونك اون ا y est égal 2x plus 9 هاد المعادله هادي Donc, on remplace x par sa valeur. Donc, y est égal 2 multiplié par moins 2 plus 9. Donc, j'effectue cette opération 2 fois moins 2. Je vais 2 fois moins 2. Donc, la multiplication de deux nombres de différents signes. Donc, il a qu'un différencier, il y a sin moins, toujours. Donc, on dit sin plus sin moins fois plus sera toujours il y a moins. Donc moins 2 fois 2 il y a 4. Donc 4 moins 4 plus 9. Or, on a encore l'addition de deux nombres qui n'ont pas le même signe, de signes différents. اش كندير؟ القاعده كتقول لك خذ اشاره الكبير ودير الكبير ناقص الصغير. اشاره الكبير خبيها في دماغك اللي هي بلس و effectuer l'opération 9 moins 4 اللي هي 5. Donc, il y a plus 5. Voilà. Voilà la solution. Finalement, la solution de S. La solution de S6 est le père بالعربية حل النظمة هو الزوج وكنبدا توجور بx عاد نتبعها لا فالور دو y شحال خرجت لنا في x خرجت لنا موان 2 دونك جيكري موان 2 هي الاولى انتر بارونتيز كندير فيرغيل ولا بوين فيرغيل ومن بعد كنمشي ندير لا فالور ديال y شحال خرجت ليا في y فويي بيان هي 5. Voilà la solution de S6 et le père moins 2 5. Voilà, j'espère تكون هادشي واضح وباين. دونك لا سيري راه فيها بزاف ديال التمارين فيها بزاف ديال لي زاستوس دونك الا بغيتو ترجعوا ليها انكور في البلاي ليست الخاصه بالسيستيم دو دوز ايكواسيون غير il suffit de chercher البلاي ليست ديال هذا الدرس هذا وراه غتشوفوا فيه بليزيور اكزارسيس. حنا دابا واصلين هذا هو ليكزارسيس نيميرو 7 انكور مازال عندنا بروبليم ريزوليسيون دي بروبليم en utilisant les systèmes وغيكون فيهم 3 بروبليم. Voilà, j'espère يكون هادشي واضح. À la prochaine.